هما اللي كنت نحوس عليهم انايا، ها غادي ندو منهم، غادي ندي ثلاثة. حار هذا بالحار، 3 دينار. ندو زوجين. توفيق حط تما، حط عاوني. 3 دينار 100، هاك حطهم تما، حط اللي شفتهم الخطرة اللي فاتت. oui، و les anchois هنا خويا غاليين، je préfère. شوف 14 دينار 900، كاين كيما نهار 14 دينار هي اقرب 100 150، 5 دينار 35000، 35000، 110000، 105000. oui، هادو بالحار شابين mais بزاف، 110000 بزاف. ندي المحشى ندير به الملح انا توفيق. دي زاد راك. اروح اروح، ندو شوية تاع زيت الزيتون، donc خاصنا زيت الزيتون. غير بينا نوريكم شوية من les produits تاع تونس. par exemple les champignons هادو 9 دينار، 9 دينار 70000، فهمت؟ حنا غادي ندو زيت زيتون، ندو صوالح تاع اللي ما عندناش ليها، ال thon صوالح عندنا، les anchois عندنا وبسومه معقوله. ما عندنا في الدار. ها par exemple هادي هذا عندنا. sauce chili 9 دينار. بابا. واه. عندنا في الدار هذا. عندنا في الدار واه. طيب، ممتاز. بالبصله هادي 11 دينار 800، قريب 12 دينار. هادي vinaigre italien 9 دينار. عشان فيها البصله، فيها الفلفله الحمراء ومعدنوس. 9 دينار هي 70000. هادي شتاهي؟ هادي بالليم تانيك la même chose. هادي شوية غالية عليها، هادي 9 دينار 80 والاخرى 9 دينار 50. توفيق touche pas. لا. من tout ce qui est pâtes، مقارون par exemple، نعطيكم مثال كيما عندنا حنايا هنا 400، هادي 400 دينار. واه 400، 410، نص دينار كيما نقولوا حنايا، نص دينار هي 3005. 1 دينار c'est 7000، عندنا 3005، 3005 مقارون. اروح توفيق. même وردة كاينة هنا، ماشي وردة شارلومانتي، وردة مقارونة. هذا هو بري complet normalement. حنا ما غاديش ندو، عندنا المقارون وعندنا سباغيتي ما شاء الله، on n'a pas besoin. اروح تشوفوا في روح هنا قهوة توفيق. ريكامار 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 ما كاش هنا، كاش لور هنا 20 دينار 140000 لور قابسة، لور كيما هكا كابسول 140. عندنا القهوة carte noire هنايا 15 دينار 680. باش تشوفوا نتوما les prix من بعد comparer ديروا fois sept. شبي يدي هذا شحال؟ هذا تدي هذا؟ طيب ما تحلاش دروك حتى نخرجوا هكاك باش يخليني tranquille. تاعي تاعك واه. شوف كي ساجي، شوف صاي حطها تما voilà. شوكولا واه. نوتيلا هنايا هايا 19 دينار و 400، 20 دينار، 20 دينار هي دقيقة 140، 140 mille. هادي تاع بصح تاع 350 غرام 140 mille واه. هما تانيك عندهم d'autres marques تاعهم. voilà هادي اللي داها توفيق 1 دينار 700. هاي راه دايرين هادي حلوة الترك منا. هيا روح شحال هنا؟ 1 دينار 500، 1 دينار 500، 7000، 10000 وحدة، 10000 وحدة. هادو شافيهم هادو c'est des chips. بابا oui. غادي دير شوكولا بيك 5 دينار. عمرها فيه شوكولا. صح، هذا بالفرماج. فيها عمرها فيه شوكولا. c'est فيه pas intéressant. هيا روح انا. في عمرها فيه شوكولا. فيها chocolat، oui. في دي غادي دي فيها. OK، تعال ندوز هنا. هذا ايش يسوي هذا؟ كيما 8 دينار 300. راني نحوس على زيت الزيتون. بيض 10 دينار 700. تما شحال؟ 72,000. وكاين 8 دينار 900، 70,000 بلاطو تاع بيض. روح شوفي، روح. وهذا بيض، هذا 8 دينار. كاين شحال من prix؟ 8 دينار، من 8 دينار وطلع. المهم راك تدورو في من 75,000 وطلع بلاطو تاع بيضة. صح، باش ديروا حسابكم تقولوا باللي ها l'Algérie، ها البلاد، ها منا هكذا. هنا تشوف la différence بين les prix. كي تروح ailleurs تعرف باش تسوى l'Algérie. صاحبي اروح، اروح. كاين 27 دينار، 20 دينار، 22 دينار. المهم ما تطيحش من تحت تاع 5 ريترو، ما تطيحش من تحت 20 دينار. 20 دينار هي 140 mille تاع 5 لتر bidon. ايوا شوف، راكم تشوفوا les prix. ها هو هذا 17 دينار، c'est le moins cher، 17 دينار. دوك نقول لكم شحال، 120 mille، 17 دينار 5 لتر. شفت؟ نشوفوا الزيت زيتون ليها، راه ليها. Bon، زيت الزيتون. لا، هادو c'est des vinaigres. او زيت الزيتون، اروح تشوفوا فوق زيت الزيتون هنا. زيت الزيتون هادي 9 دينار. زيت الزيتون دوك نشري من ال Monoprix، c'est mieux parce que فيه عندك هذاك فيه arôme de حار. تبغي بال كيما اللي شريت، ديت وحده حار وحده تاع الثوم. نعاود ندي من هادوك، c'est mieux. 16 دينار 200، 16 دينار قريب 200 mille. بعد ال 150 ولا تدي كيما نهار. ما عندهم زيت زيتون شباب، والله انا عجبني زيت زيتون تاعهم. زيت زيتون دوك نشريه من ال Monoprix، c'est mieux. شنو هذا؟ خل vinaigre. او هذا مليح، هذا basilic، بال basilic. هذا ندي وحده. هذا هذه راه كي قارورة الخمر، الله يعافينا، الله يعافينا. 4 دينار و 600، 35 mille. هادي تاع الزاج غير ما تهرسليش وساي. كاين بال basilic، انا نبغي ال basilic parce que يجي bien en salade. وكاين بالثوم، بالثوم كيما هكا، خل بالثوم شوف. وكاين بالاخر كيقول له بالجنجبيل تاع مزيطب، بالجنجبيل la vinaigre. وكاين بال lime، ليمون، voilà، citron. وهادي بال basilic، وهادي balsamique، وهادي بال balsamique اللي مداري نشريه نديرها في اروح منا توفيق، مداري نديرها في ال betterave. 4 دينار و600. Balsamico. روح منا توفيق. Bon، دينا هذيك.